والله الجو بارد ورمضان ما تحس شلون يروح النهار وانت دريان. والله كلامك صحيح، سهل هرمضان السنة ما شاء الله. مساكم الله بالخير. هذا سبعك سود الله وجهك، وين ما اروح القاك قدامي. واليا اخي ايش متفين الحظ انت له؟ الواحد بعد الفطور يدور له عليه تونيسه تسلايه. خنيفير الله يرحم ابوك، نومي ثقيل، علوانك تجي تقعدني على السحور. تمام اجيك. ابو طحيبش اني نومي حيل خفيف، اني اقعدك على السحور. لا خنيفر بيته قريب، انت يا اخي بيتك بعيد، الله يكون بعونك. انا اقعدك بس والله تركت منسيه راسي وجعها وجيت ادور على حبه وجع راس. يما على اساس يقول نومه خفيف، هذا شنو؟ هذا تقول تركتور زيت يا عاصي ابو حلت رباي، هذا شنو؟ يا الله تاخرت الساعه، هاي الساعه 3 وهذا نايم لك شلون يا ربي؟ ان شاء الله بلاني بهذا. ايش تقول تركتور عاصي؟ ولا متحابش، قوم على السحور. يا ولد يا مسخم، شقوم ليشاني نمت شايفه خير الشخير يا لطيف. هاي ابو دعبله. والهذا شنو؟ مو خوش ابو دعبله، سويد الوجه ما يترك العاده. يا ول هذا الاساس نومه، هذا اساس نومه خفيف. تعال شوف خيره حبيت تقول تركتور. لا قوم الله لا يوفق. شخيرك تقول ولد اشتراك. هو يا محمد، وين صارت الضربه؟ وين؟ ضربتك سياره ما لها نمره. واليا اخي حتى اللي نايم بيته ما يخلص. بيت شنو يا اخي؟ انت بيت عندي يا اخي، ما خليتني انام اليوم. امانة الله صحيح. قنوة بس تترك العادة الرزيله. خلي ما دخل بيتك، خلي نتسحر عندك ونتيسر. تسحر؟ لا حول ولا قوة الا بالله، ان شاء الله بلاني بك، ان شاء الله بلاني بك. قنوة بس تترك العادة الشينه. والله ما يدري، والله فكر حالي بالبيت.